أنت أيها الراعي الطيب، أنا من يتحدث إليك. انظر لأعلى، أنسيتني؟ أهلا بك يا صديقي الغراب، كيف لي أن أنساك؟ لقد تقابلنا منذ أسابيع ورويت لي ما حدث لغراب ابني آدم. نعم نعم، وألهمتك أن تحكي قصص الحيوان في القرآن الكريم. أتابعك من بعيد. هذا من دواعي سروري. لكنك نسيت طيرا مهما. كيف هذا؟ لقد حكيت عن طير إبراهيم عليه السلام الذي ذبحه وفرقه على الجبال، كما حكيت عن هدهد سليمان الحكيم. فمن تقصد؟ أقصد الطير الذي لم يكن طيرا. هل هذا لغز؟ عمن تتحدث؟ اجلس إذن وسأروي لك. أين طعامك اللذيذ؟ موجود يا صديقي، تفضل. سأتناول القليل إكراما لك. أشكرك بالهناء والشفاء. قبل أكثر من 2000 عام على أرض فلسطين المباركة عاشت فتاة طيبة، بل هي أطيب وأطهر وأفضل فتاة على مر العصور. كان اسمها مريم ابنة عمران، وتشتهر عند قومها بمريم العذراء. أشعر بعطش شديد، أشتاق إلى رؤية سيدتي مريم وأن تسقيني بيديها الحانيتين. يبدو أنها مشغولة، تتعبد كعادتها. لا، لقد حدث أمر خطير. ما هو؟ زارها ملك كريم وقال لها إن الله قد اصطفاها على نساء العالمين. تستحق هذا بكل تأكيد. هل قال لها الملك الكريم شيئا آخر؟ نعم، بشرها بأنها ستلد طفلا. كيف وهي عذراء؟ هذا ما قالته له مريم، لكنه طمأنها بأنها إرادة الله وأنه كان أمرا مقضيا. يا إلهي، كيف ستشرح سيدتي مريم هذا الأمر للقوم الأشرار الذين يسيرون فوقي؟ يا سيدي الكاهن الفريسي، ليس معي مال لأنحر به. سيغضب عليك الرب. لاحظت يا سيدي أن الذبائح تحرق ولا يستفيد منها أحد، وأنا رجل فقير وأسرتي في أشد الحاجة للطعام. هل جننت يا رجل؟ المفروض أن تنحر الذبائح دون أن تسأل. وإذا كنت لا أملك مالا؟ ينزل عليك غضب الرب. هيا انصرف. أيها الكاهن الصدوقي، ليس بإمكاني ذبح العجول، فهل يجوز أن أذبح الحمام؟ بالتأكيد يجوز. الحمامة الواحدة ب10 دنانير. هذا كثير. من حدد هذا الثمن؟ أولادي الذين يتاجرون في حمام الأضاحي، ولن تجد هذا الصنف إلا عندهم. يا شجرة الورد، هل لديك أخبار جديدة عن سيدتي؟ لا تقلق، إن الله يحفظها. ها هو البلبل قد جاء بالأخبار. ما أسعدك يا صديقي البلبل بالطيران. أنت تستطيع أن تحلق لأعلى وترى كل ما يدور. كيف حال سيدة نساء الأرض مريم العذراء؟ لقد وضعت وليدها. كيف هذا؟ وأين؟ لقد أحست السيدة مريم بقرب الولادة وهي تجلس عند جذع النخلة. الشيء العجيب أن وليدها حدثها ونصحها بأن تهز جذع النخلة، فسقط أمامها بلحا ناضجا فأكلت وشربت، وقرت عينها بنور وجه وليدها الجميل. هل قلت إن المولود تكلم؟ نعم. كيف هذا؟ لا أدري، ولكنها ولدته بغير أب، معجزة من الله. فلماذا تتعجبون من حديثه وهو وليد؟ انظروا إلى المرأة التي تسير هناك.
أليست هي مريم ابنة عمران؟ نعم، ولكن من أين أتت بهذا الطفل الذي تحمله في يدها؟ هل نذهب إليها ونسألها يا كبير الكهان؟ نعم، هذا واجبنا. ترى أي قصة ستخرج بها علينا؟ انتظري يا مريم، انتظري. ابن من هذا؟ ابنها طبعا، ولكن السؤال هو كيف تلد الفتاة العذراء؟ يا لغضب الرب! لماذا يا مريم؟ يا أخت هارون، لم يكن أبوك رجلا سيئا، ولم تكن أمك من البغايا، فكيف؟ لماذا تشيرين إلى الطفل؟ لا، كيف نكلم صبيا في مهده؟ كيف؟ جاءهم صوت عيسى عليه السلام قائلا: إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. هيا بنا. هل سمعتم ما سمعته؟ إن الوليد يتكلم. الأخطر أنه نبي جديد ولد بمعجزة، وحديثه في المهد معجزة أخرى، فكيف نفسر عدم اتباعنا له؟ كبير الكهنة على حق، هذا الطفل خطير على مصالحنا جميعا ويجب أن نتخلص منه. لن نتخلص منه بأيدينا، دعوا لي الأمر. اجلس يا كبير الكهنة، أريد أن أحدثك في موضوع يثير قلقي. أمر جلالة الملك هيرودوس العظيم. سمعت أخبارا متضاربة عن طفل ولد وتكلم في مهده، وقيل إنه سيخلص شعبه. ما حقيقة القصة؟ هل تهتم جلالتكم بالديانة اليهودية؟ أنا لا أهتم إلا بسلطان روما. أجب عن سؤالي. لقد سمعت بالقصة أنا أيضا، ولكني لا أصدقها. هل صحيح أن ديانتكم تتحدث عن قدوم مخلص لشعبكم؟ نعم، هذا صحيح. هذه مؤامرة ضد أمن الدولة الرومانية، إنها خيانة. صدقني يا سيد الملك، هذه النبوءة قديمة، صدرت عندما كان الشعب أسيرا في بابل منذ مئات السنين. هل يوجد من يصدق هذه النبوءة؟ هل تصدقها أنت؟ هل رأيت هذا الطفل الذي ولد من غير أب؟ هل يصدق سيد الملك أن هناك إنسانا يولد من غير أب؟ إنها أحلام الشعوب. لا شيء يطرد النوم من عيون الحكام غير أحلام الشعوب. انصرف أيها الكاهن، فإذا سمعت أي أخبار فدعني أعرفها قبل زوجتي. أمرك يا سيدي. أيها الجنود، اقبضوا على كل من سمع القصة أو شاهدها، واقتلوا كل الأطفال الذين ولدوا في هذا العام من باب الاحتياط. هيا! إنني أتجه إلى الذبول يا صديق الطين. أحس بقرب النهاية. وأنا مثلك، لم يعد هناك من يعتني بنا من بعد أن سافرت مريم البتول. عندي لكم مفاجأة سارة. بالتأكيد أخبار عن مريم. نعم، نجت من القوم الظالمين وفرت بوالدها إلى مصر عبر صحراء سيناء. سيتشرف بأن تسير فوقه العائلة المقدسة. ومرت سنوات ومات الملك الظالم هيرودوس، وكبر المسيح عيسى ابن مريم ووصل إلى سن الشباب، وجاءته الأوامر بأن يعود إلى أرضه ويبدأ في نشر دعوته إلى المحبة والسلام. كان قوم عيسى عليه السلام لا يؤمنون إلا بالمادة، وغابت عنهم أهمية الروح.
لماذا يصنع عيسى تمثالا من الطين على هيئة الطير؟ لا أفهم شيئا مثلك، انتظر وسنرى. قال لهم نبي الله عيسى عليه السلام: هل تستطيع هذه القطعة الطينية أن تطير في السماء؟ بالطبع لا. قال لهم: هل تعرفون لماذا؟ لأنها تخلو من الروح. لو نفخت فيها سائلا الله تعالى أن يولد فيها الروح، ألا تطير عندئذ؟ لقد أصبحت أطير. إنني أرى أيضا، يا لها من متعة أن يكون المخلوق طيرا يستطيع الصعود إلى السماء. كيف حالك يا صديقي؟ هل تعرفني من قبل؟ أنا طين عيسى، أقصد طير عيسى. معذرة، هذه أول مرة أطير فيها. طين عيسى، طير عيسى، أول مرة تطير. لا أفهم منك شيئا. عموما هيا بنا، هذا موعد التسبيح لله. الحمد لله على نعمة الوجود، والحمد لله أن لمسني عيسى بيديه الكريمتين فصرت إحدى معجزاته. ماذا نفعل مع عيسى؟ لا يمكننا تكذيبه. إنه يعرف ما نأكل وما ندخر في بيوتنا. والدليل على ذلك أنه يحيي الموتى ويشفي المرضى. لقد أحيا أمامنا سام ابن نوح وتحدث إليه بنفسه. اصمتا، إنني أعد لعيسى امتحانا صعبا. انظرا إلى تلك المرأة، نعرف جميعا أنها خاطئة، وفي شريعتنا يجب أن ترجم. فهمت أن شريعة عيسى تنادي بالرحمة والمحبة والتسامح. سيجد تناقضا بين أقواله وبين ما جاء في التوراة. ها هو قادم من بعيد. يا نبي الله عيسى، ماذا نفعل بامرأة خاطئة كهذه؟ قال لهم عيسى عليه الصلاة والسلام: من كان منكم بلا خطيئة فليرمها بحجر. كلنا مخطئون. لن يرجمها أحد. انتصر كعادته. أنا قادم لأبيعكم جسد المسيح. كم تطلب ثمنا يا يهوذا؟ تعرفون خطر المسيح عليكم. كم تساوي حياته؟ أنت من يرغب في البيع. سنشتريه ب30 قطعة من الفضة. لا لا لا، هذا أقل ثمن للعبيد. لن ندفع أكثر من هذا. وأنا قبلت. سنصلبه أمام الناس جميعا حتى يصغر في أعينهم. هذا لا يكفي. نعم، لا يكفي. سنصلبه وحوله على اليمين وعلى اليسار لصان من قطاع الطرق. وبهذا يكون الموت بطيئا ومؤلما ومهينا أيضا. ليتني لم أتحول إلى طير. ليتني ظللت طينا في الأرض، لا يرتفع ولا يبصر ما حوله من شرور. حاول أن تهدأ أرجوك. كيف أهدأ وقد رأيتهم يأخذون سيدي ويصلبونه أمام الناس؟ كيف يقتلون المحبة والتسامح والنقاء؟ نعم، كنت أسمع. ألم تطير معي؟ لا، سأظل هنا أبكي سيدي حتى أعود إلى طين الأرض وترتاح روحي من شقاء الجسد. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم: اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني، وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني،
وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات، فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. صدق الله العظيم. لكن القصة لم تنتهي هنا. لقد ظن صاحبنا الطائر كما ظن الكثيرون أن سيدنا عيسى عليه السلام قد صلب، وهذا غير صحيح، وإنما رفعه الله إليه، وقال في كتابه العزيز: وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. نعم، صلبوا بدلا منه يهوذا الإسخريوطي الذي شارك في المؤامرة وأخذ 30 قطعة من الفضة ثمنا لحياة سيده. كان ميلاده عليه السلام معجزة، وكان رفعه إلى السماء معجزة أخرى، وبين ميلاده وموته حياة حافلة بالمعجزات. سأطير الآن وأراك على خير أيها الراعي الطيب.